السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نديرو الدرس ديال الموتور ا كورون كونتيني كيما صيفطوا لي في الكومونتير. كيصيفطوا لي وحدي كيقولوا لي ان الدرس هذا ما فهمنا فيه والو، صعيب بحال هكا كتحس بزاف، وجيتكم بهاد الحصة باش نشرحها لكم. وفي الفيديو الجاي نخدم معكم في تمارين باش تكونوا الدرس مزيان. اول حاجه خصنا نعرفوا كيفاش كيتحط الدرس الامتحان الوطني. اول حاجه اش كيديروا لكم ان الامتحان الوطني كيجيبوا لكم واحد الدرس اللي سميتو لها الشاو، وكيتبعوا لكم هاد الدرس هذا الموتور اكون كونتيني. علاش هادشي الدرس ديال الشاو كيكون في الفوكس ديستريبيي، ومورا ديستريبي كونفيرتيو وكاستو لكم هاد الدرس ديال الموتور اكون كونتيني حيت كونفيرتي عن الدرس ديال الشاو. وموتور اكون كونتيني ضروري باش تراسكم تفهموا هادشي. علاش هاد الدرس هذا هاد الدرس هذا فاش خايبوا كتقراوه في بروميير باك، يعني ما كتعاودوش دوزيام باك. يعني في بروميير باك كتقراو موتور اكون كونتيني، وفي الدوزيام باك كتقراو واحد لي موتور اخرين كيتسموا موتور التيرناتيف، كاين فيه اسينكرون وسينكرون وموتور بارابا. يعني هاد ثلاثه الدروس هادو تاع الدوزيام باك. ولكن الدرس ديال اليوم اللي هو ديال موتور اكون كونتيني، اليوم غادي نشرح لكم الدرس هذا بالدارجة وبأفضل وبأحسن طريقة، واللي عنده شي استفسار ولا ما فهمش شي حاجة شي بارتي ولا شي حاجة يستلم في الكومونتير. نبداو. أول حاجة مناش كيتكون الموتور اكون كونتيني. دائما أنا نسولكم علاش ديفينيسيون ديال الموتور اكون كونتيني ولا مناش كيتكون. نتوما غنعطيكم واحد الطريقة بلا ما تحفظوا ديفينيسيون داكشي غتفهمها ودغيا غتحفظ لك. اول حاجه موتور اكون كونتيني كيتكون من ستاتور. شنو هو ستاتور؟ هي واحد بارتي فيكس، يعني ما كتحركش. هي اللي كاين هذه اللي كاينه برا هي ستاتور، وكتسمى انديكتور. هي كتسمى انديكتور. شنو كدير لينا؟ هي كتكري لينا ان شون مانيتيك. هاي جالستني كتكري ان شون مانيتيك. يعني موتور كتكون ستاتور. هذيك ستاتور هي واحد البارتي فيكس وعندها واحد سيميوهول هي انديكتور هي هادي ما كتحركش. وعندنا الناس كتكون عاوتاني كتكون روتور. هي هو واحد بارتي كتحرك، بارتي موبيل، وكتسمى عاوتاني اندوي. الروتور كتسمى اندوي. والو كل دحن كيكون دحدا متاع عندو كيدور ولا كيدور. وشنو كيدير لينا؟ هو كيتعلم مع طونسيون كونتيني. كيتعلم مع طونسيون كونتيني حالا مزيان. وعندنا واحد الناس كتكون عاوتاني كتكون لي كوليكتور هو اللي كيجمع الناس لوكا. بحال لو كوليكتور وين كيكون دابا عندنا في هاد الاندوي يكونوا دايرين بواحد السلوكه. في هذيك السلوكه ديال الكورون ديال الناس، يعني ملي كيكونوا دايرين بهذيك السلوكه، هذيك السلوكه ضروري حتى يتجمع في شي بلاصه. هذيك اكيد جناو في هاد القناه ديال الموتور في هاد البلاصه في هاد البلاصه. هذيك البلاصه كيتسموا لي كوليكتور، هو اللي كيدور هو كيجمع لنا ديك السلوكه. وعندنا بالي هذا البارتي الاخرى اللي سميتها بالي هو اللي كيدوز دينا الكورون للموتور. دابا نعطيكم واحد السؤال: كيفاش دابا الموتور غيبقى يدور ويبقى يدوز الكورون؟ كيفاش غيدير ليها؟ هاد اللعيبه الدور ديال كيديروا البالي، يعني البالي هو اللي كيدوز دينا الكورون الاندوي اخرين مزيان. يعني هادو ما باختصار مناش كيتكون الموتور اكون كونتيني بلا ما تحفظ لي ديال لي كورون ديفينيسيون ويتسيتيرا. دابا اول حاجه خصكم تعرفوا في الموتور اكون كونتيني نعطيكم واحد ديفينيسيون ديالو فرير ودغيا راك تحفظ. ذات ويل ان موتور اكون كونتيني يتان كونفيرتيسور الكتروميكانيك ريفيرسيبل. يعني يمكن يحول من الكورون الكتريك الكورون ميكانيك بالعكس، يعني من ميكانيك الالكتريك. هنا إذا كان عندنا هاي موتور في الموتور أكو موتور إلكتريك، إيش كيدير لنا؟ كيحول لنا الإنرجي إلكتريك والإنرجي ميكانيك دو روتاسيون. وعندنا جينيراتريس إلكتريك اللي كتسمى دينامو، لاكس ديال الموتور إلكتريك كيحول من إنرجي ميكانيك دو روتاسيون لإنرجي إلكتريك. هادو استمينا هادشي كامل يمكن يديروا لنا موتور أكو كونتينر. ديك الشيء استمينا ريفيرسيبل، يعني يمكن يقلب داكشي. ثم دابا نمشيو للقواعد اللي خصكم تحفظوهم. اول حاجه اول قاعده هي ديال الفلي اللي قال له لا فورس دو لابلاس كتسمى لا فورس دو لابلاس اف
كتساوي اي ال بي. اي هو الكورون، في ال هو لابوبين كتكون باب تسلا، و بي هو لو شون. وما هادي الحكاية إلا كان كيبان لي كتبوس إلا كان كيبان لكم في التصويرة، وما هادي القاعدة وهذا هو القاعدة خصكم تحفظوه. اف كتساوي اي ال بي اللي كان هذا كتسمى لا فورس دو لابلاس. هادي أول قاعدة. نمشيو دابا ثاني قاعدة اللي هي هادي. هاد اي كتسمى لا فورس الكترومغناطيسية، هي كتسمى f.e.m. الاختصار ديال لا فورس الكترومغناطيسية. كتساوي ك فوا الفلي فوا اوميغا. ك هو كونستانت دي موتور، هاد الكونستانت كون موتور عندو هاد الكونستانت اللي هي كاعدي. وعندنا الفلي كتسمى كيكون بالينيتي ديالو هو بالويبر، و اوميغا هي لا فيتيس دوطل كتكون بالراد بار سكوند. هادي القاعدة الثانية. عاد كيكونوا عندنا القواعد هادو ما بلا كنصحكم بلا ما تحفظوهم، حاولوا تفهموا مني كنجيبوهم هاد التمارين. يمكن لكم تحفظوهم، ولكن إلا حابة تحفظوهم غادي يجيكم معقدين شويه. اول قاعده هي هادي ملي كنجيبوا ديك القواعد الاخرين. يعني اول حاجه كنت عندنا يو كتساوي زائد ال في اي. إلا ضربنا في الكورون، يعني ضربنا في اي في ار، تولي لنا يو اي فوا كتساوي فوا اي زائد ار في اي وكاربون. هاد يو اي هاد اي فوا اي كتسمى لا بويسونس ابسوربي. هاد لا بويسونس ابسوربي يعني لا بويسونس اللي كيدخلها الموتور. وملي كيدخل واحد الموتور واحد لا بويسونس ضروري خاصو تبدا عنده واحد الانرجي. هذاك الانرجي اللي كتبدا منه كتسمى لا بيرت دو ليفي جول. كتساوي هي يقول لك عطيني لي بير دو لي فيجيو، كتقول ان اف كتساوي ار فوا اي وكاربون، وكتحسبها وكتطبقها في عيدو وكتعوض وكتحسب. هنا مني كيما هنا في هاد البلاصه هادو خاصكم تسموا شنو كيدخل لنا الموتور، شنو كيخرج ايتترا. اول حاجه عندنا لا بويسونس ابسوربي هي دي بي ار، يعني لا بويسونس اللي كتجي هي سميتها بي ار كتساوي بي زائد بي او. بي هي كتساوي اي فوا اي، و بي او عندنا قاعدة ديالها هي بي كتساوي اي فوا اي عقل على المزيان. لذلك كتلا تحسبوا لي البيسونس ابسوربي كتبقى بانه كتساوي بي زائد بي. هذا البيسونس ابسوربي. عندنا لا بويسونس الكترومغناطيسية، يقول لك عطي لا بويسونس الكترومغناطيسية f.e.m راه كتساوي f.e. كما شفنا هنا في العلاقات قلنا لا بويسونس الكترومغناطيسية راه كتساوي f.e. هي هادي يا اما كتحسب القاعده في لابيل كتساوي f.e ولا كتساوي كتقول c.e.m فور اوميغا. هاد c.e.m هو الكوبل كيكون نيوتن بارامتر على مزيان. وعندنا هنا لي فيجول هادي علاش درنا الاسم هادي خارجين، يعني دي فيجول يعني ديك الطاقه اللي كتبدا لنا في الموتور. فهمتي كيفاش هذيك كتسمى بي لي فيجول هي دايره بالعلاقه ديالها كتساوي ار فور اي وكافي. عقل هادي مزيان خاصكم تفهموا كيفاش الموتور كيفاش كيستقبل وشنو كيخرج الى اخره. وهذيك الانرجي اللي كيحصل على الموتور في الاخر كتسمى لا بويسونس اي تول، يعني النافعه اللي كياخذ الموتور. القاعده ديالها بي يو كتساوي سي اي فور اوميغا. سي اي عندها قاعده ديالها هي سي اي هو الكوبل كيكون نيوتن بارامتر، اوميغا هي ليفيتس نقول لكم براد بار سكوند، واوميغا كتساوي دو بي فور ان. ان كتكون دو بار سكوند، وماشي كيعطيكم من الامتحان كيعطيكم هاد ان هادي كيقول لك كيعطيكم ان وكيقول لك حسب لي لا بويسونس اي تي بي. انت شنو خاصك دير؟ خاص اول حاجه كتقول ان بي كتساوي سي اي فور اوميغا، يعني اوميغا كتساوي دو بي فور ان. ان كتلقاها في المعطيات كتعوضها وكتحسبها، ومن بعد كتحط القيمه ديالها هنا. والسي اي حتى هي كتلقاها كتعطوك في المعطيات كتبقى كتبون في مينوتو كتلقى على لا بيسونس ايتود. صافي هادشي اللي كاين. يعني في الموتور كورون كونتيني باختصار اول حاجه كتجي واحد لا بيسونس كتسمى لا بيسونس ابسوربي، هي اللي كتجي كتسمى لا بيسونس ابسوربي. من بعد الطحن ديالو كيضيع على واحد الانرجي اللي كتسمى لا بيسونس دو لي بير دو لي في جون. ومن في الاخر كيدير هذيك الانرجي اللي كيتلقاها ديك اللي كتجي عنده هي لا بيسونس ايتود. صافي هادشي اللي كاين. ومن بعد عندنا واحد القواعد اخرين اللي هو كيقول لك عطينا الروندمون دائما العلاقه ديالو ما عندوش واحد يونيتي، هي كتسمى لا بيسونس ايتي لا بيسونس ابسوربي. نتوما ملي كتعوضوا كتحسبوا لا بيسونس ايتي وكتحسبوا لا بيسونس ابسوربي كيقولوا لكم حسبوا لي عطيني الروندمون كتقول نتوما انه كيساوي بي اي على بي ار. صافي كتلقى بي يو قلنا هي سي اي فور اوميغا، و بي ار راه هي بي زائد بي او، و بي راه هي اي فوا اي زائد بي او. صافي كتعوضوا. هي ما عنديش واحد لينيتي بغيتو بغينا نحولوها للبورسونتاج بحال كنديرو في هذيك السم هذه بحال هكا.
إلا بغينا نحاولها بورسنتاج بحال هكا كنضربو في 100 غادي نزيد، هي ما خاصهاش تكون فايته 100. إلا فايته 100 راه عندك شي مشكل في الحساب، خاصك تعاود عاوتاني تحسبها عاوتاني من الأول. دابا نمشيو لآخر فقرة في هذا الدرس هذا. أول حاجة ملي كتكون عندنا أول حاجة القاعدة اللي بدينا بها هي هذه U كتساوي E زائد f.e. دابا شنو هو لو كومبورتمون أو ديماراج يعني ملي كيديمارينا الموتور، ملي كيبغي يديماري كتكون عندنا فورس ديالو كتساوي زيرو. يعني هنا إلا كانت عندو لا فورس ديالو كتساوي زيرو يعني كتساوي زيرو، يعني كيبقى عندنا E كيساوي f.e. وهاد هادي علاش درنا لها دي هنا؟ حيت او ديماراج يعني ديال البدايه صافي كنجبد بان هاد هادي كتساوي يو على ال هاي يو على صافي. هادشي اللي كاين في الدرس هذا. شنو خاصكم تفهموا في الدرس هذا؟ خاصكم تفهموا القواعد اللي شرحت لكم دابا وتعطاو تحفظوهم وتحفظوا لي زينيتي ديالهم وتخدموا تمارين ديال الدرس هذا. وما تنساوش تتراجعوا داك الدرس ديال هاد الشهر. ثم اكيد تحضروا قلت لكم راه كتكتب جوج دائما في الامتحان الوطني، ملي كتكتب بزاف وكتقراو في بروميير باك وما كتعاودوش في دوزيام باك، وخاصكم عاوتاني تفهموا الضيف وتحفظوا القواعد وتخدموا في التمارين. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وديروا لايك وتخليوا لي واحد الكومونتير ما فهمتيش شي حاجة. السلام عليكم.